إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. حتى قال ابن القيم رحمه الله: إن القلب محل نظر الله، فإذا صليت ينظر إلى قلبك، فإن وجدك مقرا له بالربوبية، وإن وجدك مقرا له بالوحدانية، وإن وجدك مخلصا لله في صلاتك، في ركوعك، في سجودك، قبلها الله منك. وإذا صليت 100 ركعة ثم إن هذا القلب يلتفت يمينا وشمالا لعله يصطاد صيدة، فإن الله لا يقبل منك صرفا ولا عدلا. إذن هذا القلب ينبغي أن نتفحصه الليل والنهار، لأن الله يقول: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، خالي من الشرك، خالي من الرياء، خالي من الشوائب التي يكبه الله بسببها في النار. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. لا تمدن دينارا إلا وقد تفحصت قلبك: هل هذا الدينار لله؟ هل هذا العمل لله؟ لا تقدم إلى المسجد إلا وقبل أن ترفع رجلك وتخطها: هل أنا خارج لله؟ هل أنا متوكل على الله؟ هل أنا مريد وجه الله جل جلاله؟